هذا هو الشكل النهائي ديال الاطباق ديالنا. كنتمنى تجربوهم ويعجبوكم. وهذا اللحم راه كيجي معلق، صدقوني ما تشبعوش منه. والشعريه ديالنا زوقناها بشويه المشماش معسل واللوز والقرفه. وشكرا على المشاهده. عندنا المقادير: عندنا 1 كيلو ديال اللحم، واحد المعلقه كبيره ديال الصوجا، واحد الكاس ديال الليمون، واحد 2 معالق كبار ديال الزبيب، واحد المعلقه ديال العسل، واحد 2 معالق كبار ديال الزبده دايبه، واحد الليمونه مقطعه شرائح، واحد البصله صغيره راه حكيتها هي والثومه. بالنسبه للتوابل عندنا معلقه صغيره ديال المروزيه، معلقه صغيره ديال القزبور يابس، عندنا واحد شويه ديال الزعفران حر، واحد معلقه صغيره ديال الخرقوم، واحد نص دويمه ديال البقري، واحد 2 حبات ديال الباديانه. غندوزو دابا للطريقه. غنديروا واحد المعلقه كبيره ديال الصوجا. بسم الله. غنديروا هذيك البصله صغيره اللي حكينا هي و2 رويصات ديال الثومه. ضفنا دابا الزبده ديال العبار. غندوزو دابا للتوابل. غنديروا كلشي في مره. غنفرتوا هاد الضويمه، هاد النص ديال الضويمه غنديروا هادشي كلشي في مره. غنحركوا هادشي ديالنا حتى يتخلط مزيان. غنرقدوا فيه اللحيمات ديالنا ونخليهم واحد ساعه ولا ساعتين، ولا الا عندكم الوقت واخا تبيتوا كاع هاد اللحيمات. كيجي عندكم شي حد ولا شي حاجه تبيتوهم في هاد العطريه باش كيطلقوا مع بعضياتهم. الملحه راه ما درناهاش حيت عندنا الصوجه مالحه وعندنا داك النص ديال الدويمه مالح. ما نديروش الملح حتى نشوفوا. الملحه راه على حساب الذوق. غنرقدوا دابا اللحيمات ديالنا ونخليوهم. بعد ما درنا اللحم في الكوكوط وخلينا كيتشحر شويه حتى يشرب ديك العطريه، غنزيدوا واحد نص كاس ديال الماء ونخليوه حتى يعاود يتشحر، ونسدوا عليه الكوكوط ونخليوه حتى يدخلوا الطياب. بعد ما طاب لينا اللحم نص طيبه غنزيدوا دابا داك الليمون. بسم الله. ونعاودوا نسدوا عليه الكوكوط ونخليوه عاود يطيب عاوتاني يطيب مزيان، ونعاودوا نحلوا عليه الكوكوط. دابا طاب لينا اللحم ديالنا. غنزيدوا هذيك العشقه كبيره ديال العسل ونخليوه يطبخ شويه صافي ونقدموه. غندوزو دابا الليمون ديالنا بعد ما قطعناه غندوزو نعسلوه. غنديروا ليه سنيده، كل وحده نديروا فيها شويه السنيده. بغيتو ديروه في الفران ديروه، الا كنتو غديروه في الفران غتفرشوا ليه السيلفيليزو وتدخلوه للفران. انا غنديرو غير في المقله. هذا هو باش غنخضروا اللحم ديالنا. كل وحده ديروا فيها شويه وديروا في المقله ونقصوا البوطه على حدها وغطيوه. ضروري تغطيوه بشهاده ديال الدجاج باش يتعسل يرجع ليه الصند. احنا نشعلوا عليه دابا النار ونخليوه النار هاديه. بالنسبه دابا للطريقه غنشدوا الزيت غنديروا على السفه ديالنا. جات شي نص كاس تاع الزيت. غنلبسوها بداك الزيت مزيان حتى تلبس. خصها تلبس مزيان بالزيت، ما تبقى حتى حبه بلا زيت باش ما تعجنش لينا. غنهزوها دابا غنديروها في الكسكاس. بعد ما درنا الماء في البرمه، الماء في البرمه راه طاب. واخا شتو هكا عمرها راه ملي كتفور هي كتهبط، ما تبقاش بحال هكا. غنشارك معكم السفه ديالي، الا عجباتكم صاوبوها. وانا راه كندير لها غير 3 تفويرات ساهله دغيا غادي توجد. بعد ما فرط لينا السفه المره الاولى غادي نعاودوها المره الثانيه. ثاني الزيت ونعاودوها. حيت دابا ملي كنفورو السفه
كترخي شويه الماء. خصنا نعاودو نديرو ليها الزيت ونفورها المره الثانيه باش ما تعجن، ما يوقع لها حتى حاجه. انا كنفورها 2 مرات بالزيت عاد كندير ليها الماء. بعد ما فرت لينا السفه غندوزو دابا باش نسقيوها بالماء. غنديروها هنايا وغنديرو ليها الماء بارد. غنسقيوها بالماء بارد. سقيوها بالماء حتى كلها يتقاسها الماء بارد كلها هي. نبقاو نخويو فيها الماء حتى تبرد. اخوينا دابا الشعريه ديالنا خوينا في القصعه هي بردات، داك الماء بردها. غنبقاو نزيدو من هذاك الماء اللي صفيناه منها، حيت هذا الماء فيه الزويته كلها هي هبطات فيه. هو باش نبداو نسقيوها حتى طيب. الماء اللي صفيناه منها ما باقيش غنزيدوها الزيت صافي. غنزيدو دابا مليحه، الملحه على حساب الذوق. دابا اللي خصنا نديرو ليها الملح. نزيدو ميه عاوتاني من هذاك الماء اللي صفيناه به، نحركوها مزيان حتى تشرب لينا ديك الميه اللي خويناها عليها. غنخليوها مرقده في هذا الماء اللي زدنا حتى تشربو. عاد نعاودو نديروها عاوتاني في الكسكاس ونتلاقاو. خلينا دابا ديك الشعريه ديالنا حتى شربات داك الماء اللي خويناه فيها. ها خصها تبقى واحد ساعه ولا ساعه الا ربع حتى تشرب هذاك الماء. غنديروها دابا في الكسكاس. بعد ما فرت لينا السفاح حنا نخويوها دابا في القصعه. دابا بقات لنا تفويره وحده. دابا الاولى فيها جوج، الاولى فيها جوج تفويرات. كاين اللي كيديرها تفويره وحده، هذيك كتسمى غير جوج في وحده. كاين اللي كيدير غير تيدير ليها الزيت وكيفورها مره وحده وكيبدا في الماء. انا كندير ليها جوج تفويرات. هذيك دابا كتسمى غير تفويره وحده. دابا درنا هذيك بالزيت وهذه الثانيه بقات لينا دابا تفويره وحده. غادي نعاودوها بداك الماء اللي هذا الماء اللي كنا درنا فيه الزيت هو اللي باش غادي نعاودو نديرو ليه ثاني الماء. صافي نحلو السفه ديالنا مزيان حتى تحلو، نخليوها ثاني حتى تشرب هاد الميه اللي زدناها. الزيت راه ما كنزيدوهاش ليها، هذيك الزيت اللي درنا في الاول صافي، حيت هذاك الماء اللي فيه اللي صفينا منها فيه الزيت هو باش كنسقيوها. بعد ما شربات لينا الشعريه داك الماء اللي درنا فيها، ها نتوما شوفوا كيفاش هتجي رطبه وزوينه. داك الماء كله شرباتو. الشعريه راه كتبغي الوقت باش تشرب داك الماء بحال الكسكسو باش تجي زوينه. ما تزربوش عليها، منين تسقيوها خليوها واخا تبقى حتى ساعه حتى تشرب داك الماء مزيان. وملي كتهزوها كتلقاش باش كتبقى مفرزه وزوينه. ما تزربوش عليها في الطياب. غندوزو دابا نزيدوها الزبده، طريفات ديال الزبده، جد عشق ديال الزبده. ندوزو واحد 2 عواشق ديال الزبيب بعد ما فزقناهم في الماء. غنزيدو سنيده على حساب الذوق. انا غنزيد نبغيوها حلوه وانتوما على حساب اللي بغيتو. دابا غندوزو نحركوها مزيان ونرجعوها تفور. هادي هي الفوره الاخرى. دابا بقاو معايا نخلطوها دابا مزيان ونرجعوها في الكسكاس ونقدموها بالصحه والراحه. هذا هو الشكل النهائي ديال الاطباق ديالنا. كنتمنى تجربوهم ويعجبوكم. وهذا اللحم راه كيجي معلق صدقوني ما تشبعوش منه. والشعريه ديالنا زوقناها بشويه المشماش مع السل واللوز والقرفه. وشكرا على المشاهده.